مرحبا بكم في قناتكم سولو سبور. نحكيو اليوم على استدعاء اللاعب يوسف عطال، لاعب السد القطري. هذا اللاعب حقيقة الكثير الإصابات، عنده 5 مشاركات كامل. تصوروا يوسف عطال عنده 5 مشاركات كامل. شوف واحد كيما دورفال ولا كيما فايزر ولا عنده تبالك واحد 30 ماتش في رجله. يوسف عطال كارثة. استدعاء يوسف عطال العقل ما يتصورهاش. عام كامل ما لعب ولا حتى ماتش، ديما يتبليسه وضعيف ضعيف ويستدعيه. وين حنا رايحين؟ ها لاعب دفاعيا ضعيف، هجوميا عنده شوية هكا هجوميا، بصح دفاعيا نحكي لي على دفاعيا يديروها route route بلاصتو تري يديروها.